لدى وزير التعليم العالي والبحث العلمي وتكوين الحضور السيدة النائبة، السادة النواب والمستشارين البرلمانيين، السيد رئيس مجلس المستشارين سابقا، السيد رئيس جامعة محمد الخامس السويسي، السيد رئيس جامعة الحسن الثاني دار البدع المحمدية، السادة ممثلي الجامعات، السيد مدير الأكاديمية الجهوية للتربية والتكوين، السيد نائب وزارة التربية الوطنية، السادة العمداء، السادة المدراء، السادة رؤساء المصالح الخارجية، السادة ممثلي القطاعات الإنتاجية، السادة ممثلي المجتمع المدني، السادة ممثلي الصحافة المحلية والجهوية والوطنية، زملائي الأساتذة، إخواني الموظفين، أعزائي الطلبة، حضرات الضيوف الكرام، أود في البداية أن أعبر لكم في هذا اليوم المبارك يوم الجمعة عن اعتزازي وسروري بتزامن حفل إعادة تنصيبي مع الزيارة الملكية الميمونة، والتي هي بمثابة دفعة إلى المضي قدما بتنمية هذه الجهة نحو مدارج الرقي والتقدم. أيها الحضور الكريم، لقد سعدت كثيرا بحضوركم إلى جانب بمناسبة إعادة تنصيب رئيسا لجامعة السلطان المسلمين، لما له من دلالة وتأكيد على دعمكم ومساندتكم لي للنهوض والارتفاع بها. سعيد أولا وقبل كل شيء بثقة حكومة صاحب الجلالة محمد السادس أدام الله عزه ونصره التي حظيت بها، والتي وضعت على كاهلي مسؤولية جسيمة أختزل معناها في التكليف قبل التشريف، وفي العمل الممنهج والتصور الدقيق المرتكزين على الصدق والموضوعية والواقعية والمسؤولية، والعمل مع الجميع من أجل تجسيد أهداف تجمعنا وتطلعات تحدونا من أجل تطوير وتنمية هذه الجامعة لتؤدي الدور المنوط بها قاطرة بالتنمية على أكمل وجه. سعيد ثانيا لأن مهمتي كرئيس لهذه الجامعة لولاية ثانية أعتبرها جزء من مساري الذي سيتيح لي دون شك الاجتهاد المستمر والمتواصل حتى أتمكن من متابعة الإنجازات التي تم التأسيس لها خلال الولاية المنتهية. سيداتي سادتي، يأتي تعييني بولاية التنمية لترأس هذه الجامعة في سياق خاص تتبعه رغبتي الأكيدة إلى جانب كل مكونات الجامعة من أساتذة وإداريين وطلبة والمؤسسات التابعة لها وشركاء وفاعلين سوسيو اقتصاديين ومنتجين وبرلمانيين وإدارة رابية وكل الغيورين على هذه الجهة العزيزة في المضي قدما للنهوض بالجامعة وجعلها قاطرة بالتنمية المحلية وذلك بالتكوين والبحث العلمي وفق الرؤية السديدة لصاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله، التي جاءت خصوصا في خطابين 20 غشت 2012 و2013 بمناسبة ذكرى ثورة الملك والشعب. وفي هذا السياق أؤكد لكم عزيمتي القوية على اعتماد منهج عملي ألخصها في الآتي: مزيدا من التركيز على مقاربة تشاركية واسعة تبدأ بالعمل مع العمداء والهيئات المنتخبة والإدارية التي أكن لها كامل الاحترام والتقدير، وكذا زملائي الأساتذة وإخواني الموظفين وأبناء الطلبة بتنسيق تام مع الوزارة الوصية في إطار البرامج الحكومية المهيئة، والتي من شأنها أن تعطي لجامعتنا فرصة لإبراز قدراتها وخبراتها في مجموعة من الميادين أثبتت فيها حركتها وفعاليتها وطنيا ودوليا، بالإضافة إلى شركائنا الاستراتيجيين في المحيط السوسيو اقتصادي المنتخبين وفاعلين يثقون في كفاءاتنا وقدراتنا والتكوينات التي نقدمها وفي خريج جامعتنا، وينصتون لاقتراحاتنا ويفعلون بما في وسعهم من مواكبة عملنا. الاستمرارية والحفاظ على المكتسبات
التي تحققت والتي أسهمت فيها كل هيئات الجامعة بمختلف مستوياتها، والسادة العمداء ونواب العمداء والأساتذة والكتاب العامون والموظفون والإداريون والتقنيون والطلبة، ترسيخ قواعد متينة لثقافة الاعتراف بغية إبراز كفاءات ومؤهلات جميع العاملين بالجامعة وتقوية روح الانتماء إليها في أفق تثمين مكانتها باعتبارها قطبا متميزا على المستوى الجهوي والوطني والدولي. مواصلة المجهودات التي بذلتها الهيئات المعنية والمؤسسات لتحسين جودة التكوين واقتراح تكوينات جديدة تتناسب مع متطلبات المحيط السوسيو-اقتصادي وانتظارات الطالب أو انتظارات الطلبة، وتمكن الخريجين من ولوج أسهل وناجح للحياة المهنية. توسيع وتطوير البنية التحتية والمعدات العلمية وظروف التكوين والبحث العلمي بجامعة سلطان بورسعيد. الاهتمام بالبحث العلمي وتثمين نتائجه حتى يكون عاملا لتعزيز ومواصلة ربط علاقات التعاون والشراكة بين الجامعة ومحيطها السوسيو-اقتصادي، وكذا بينها وبين جامعات وطنية ودولية، والتي أدت وستؤدي إلى إبراز الكفاءات العلمية والفكرية التي تتوفر عليها الجامعة. الاعتناء بالأنشطة الموازية التي مكنت طلبتنا وطرا من إبراز قدراتهم ومهاراتهم خلال الملتقيات الوطنية عبر التتويج في عدة ملتقيات جامعية ووطنية، مما مكن الجامعة من الامتياز والتموقع على هذا الصعيد في صدارات الجامعات الوطنية رغم حداثة عهدها. وأمل كبير في تضافر جهودنا جميعا يدا في يد للقيام بهذه المسؤولية الكبرى لتطوير الجامعة خدمة للصالح العام وخدمة لبلدنا. سيداتي سادتي، إن مشروعنا الذي سردنا عليكم بعضا من مضامنه جاء ثمرة لما حاولنا القيام به في الولاية السابقة على عدة أصعدة، وكذا النتائج التي تم تحقيقها بصورة جعلتنا نصر على المضي قدما لتحقيق طموحاتنا في المستويات التالية. المستوى الأول تنويع العقل البيداغوجي للجامعة من خلال خلق تكوينات ومؤسسة جديدة وإلى التكوين المستمر المكان اللائق به، وولوج مجال التكنولوجيا الجديدة بثقة في النفس وفي شباب المستقبل، وهو ما ساعد على تزايد الإقبال على مؤسساتنا أكثر من ثقة. المستوى الثاني توفير البنيات والتجهيز البيداغوجي الضرورية لمواكبة الإقبال المتزايد للطلبة الجدد على جامعتنا عبر ترشيد وتثمين الموارد المالية المتوفرة. وتجدر الإشارة هنا إلى أن عدد الطلبة بالجامعة قد ارتفع خلال ولايتي الأولى من 5700 إلى ما يناهز 20,000 طالب خلال الموسم الجامعي الحالي، حيث أن الجامعة تلبي حاليا رغبة أكثر من 80% من حامل البكالوريا لجهة تابعة أزرق، وأن 90% من المسجلين فيها ينتمون للجهة. المستوى الثالث الاستمرار في دعم البحث العلمي من خلال مواصلة توفير الإمكانات المادية والبنية التحتية والتجهيزات الضرورية من جهة، ومن خلال العمل الجاد والإصرار على التميز والجودة باعتبارها المفتاح الذي ساعد على التفاعل الإيجابي مع المحيط السوسيو-اقتصادي جهتنا. وفي هذا الصدد نعتزم أن نستكمل المشاريع التي شرعنا فيها خلال الولاية الأولى من قبيل مركز التحاليل الذي شرع فيه باقتناء المعدات العلمية وبنايته والمعدات العلمية المطلوبة والضرورية وفق تصور يعتمد على مبدأ التمفصل والتكامل بين التكوين والبحث العلمي. ومن شأن هذا المركز مساعدة الباحثين على إنجاز أبحاثهم في ظروف مواتية وملائمة، وكذا تلبية حاجيات المحيط
والاقتصادي على مستوى تقديم الخدمات وإنجاز الدراسات. ومن أجل ضمان استمرارية البحث العلمي بجامعتنا والذي يستوجب توظيف الطاقة الشابة، سنعمل على مواصلة استقطاب وتكوين طلبة الدكتوراه الذين ارتفع عددهم بشكل ملموس خلال 3 سنوات الأخيرة، وذلك عبر توفير الظروف الملائمة لإنجاز أبحاثهم ودراساتهم ومجهودات الأساتذة الباحثين. المستوى الرابع: تنمية التعاون والتشارك من خلال انخراط جامعتنا في المشاريع الجهوية والوطنية والدولية كي نتمكن من لعب دورنا في التنمية. وعلى سبيل المثال إلى الحصر، سنعمل على أن تلعب الجامعة دورها ضمن مشروع القطب الفلاحي تدلا أزيران الذي وضع صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله حجره الأساس يوم الأربعاء الماضي، وذلك عبر توجيه الفرق البيداغوجية ووحدات البحث العلمي في الجامعة للعمل على الإشكاليات المرتبطة بالفلاحة وتثمين ومراقبة جودة المنتجات الفلاحية والغذائية. كما سنستمر في سياسة الانفتاح على الشركاء الدوليين عن طريق عقد الاتفاقيات والشراكات، وكذلك الانخراط في طلبات المشاريع الدولية. المستوى الخامس: العمل على استكمال وتفعيل مشروع القرية الرقمية الذي شرعنا في وضع أسسه خلال الولاية المنتهية من خلال اقتناء المعدات والتجهيزات الضرورية، وكذلك عبر تكوين الكفاءات المعنية من أجل الرقي بجميع الخدمات المطلوبة في شتى المجالات التي تعنى بها الجامعة من قبيل التكوين والبحث العلمي والتواصل والتدوير. لقد حاولنا من خلال هذه الإطلاق السريع سرد بعض العناوين وليس كلها لما تم تحقيقه من الولاية السابقة التي نعتبرها مدخلا لإتمام ما تم بدءه من أوراش سواء على مستوى الحكمة أو الموارد البشرية أو التمويلات الذاتية والخارجية التي من شأنها جعل جامعتنا خزانا لا ينضب من الأفكار والخبرات لما فيه مصالح الوطن. حضرات السادة الأفاضل، أعتبر هذه المناسبة فرصة سانحة أغتنمها للإعراب على خالص شكري وتقديري واحترامي للسيد وزير التعليم العالي والبحث العلمي وتقديم السيدة الوزيرة المنتدبة لدى وزير التعليم العالي والبحث العلمي وتكوين الأطر على الجهود الكبيرة التي يبذلانها والإنجازات المتعددة والإضافات النوعية المثمرة التي تحققت وأسهمت في إصلاح التعليم العالي. كما أجدد شكري للسيدة الوزير على ترأسها لهذا الحفل وعلى ما تحمله من رغبة في دعم جامعة السلطان والاستماع على الخصوص والجامعات المغربية على العموم. كما أتقدم بشكر أيضا إلى السيد الكاتب العام للوزارة ولجميع المديرين المركزيين ولرؤساء الأقسام والمصالح المركزية وللأطر الإدارية للوزارة. كما أتقدم بالشكر الجزيل لكل من تحمل عبء السفر للحضور معنا في هذا الحفل، إلى جميع مكونات الجامعة من عمداء ونواب وكتاب عامين وأساتذة وإداريين وطلبة وهيئات على حضورهم هذا الحفل، وكذلك على المجهودات التي يبذلونها من أجل تطوير هذه الجامعة. وشكرا للسادة رؤساء الجامعات على اهتمامهم الملموس بهذا الحفل والذي يؤكد ما أعرف فيهم من دعم لجامعتنا. الشكر كذلك لشركائنا من المجلس المنتخب، المجلس الجهوي، المجلس الإقليمي، المجالس البلدية والقروية والفاعلين الاقتصاديين والمصالح الخارجية وممثلي المجتمع المدني وممثلي الصحافة. الشكر موصول إلى السيد والي جهة الأزرق وعامل إقليم بني ملة ولعامل إقليم الفرق ولعامل إقليم أزرق على تأمينهم للجامعة والجامعيين وللسادة والسيد باشا مدينة بني ملة وكل مكونات الإدارة الترابية وكل من ساعدنا على تسيير وتطوير الجامعة. الذي كبير
في أن أكون عند حسن ظن جميع من لمسوا في شخصي، القدرة على الاطلاع بهذه المسؤولية ومساعدة في إنجاز ورش الإصلاح الجديد. قال تعالى: إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله